سي دربالي، صباح الخير. أهلا، صباح الفل. لاباس عليك؟ صباح الخير لسه. ديما تعمل رياضة هكا على الصباح؟ ايه، كل شوي شوية شوي شوي، كل صباح. شو واحد جيت انا الصباح تبع وينه. مرحبا بك انس. واصل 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 واصل، ما ريتنيش عيطت لك. هجل هنا، هجل هنا، هجل هنا، تفهم كيفاش وقلت لك الشيء في الصباح. لا ساحبك، احنا عند ولادي باتوا برا تاعهم يا اخي، قليل الحياة اللي ما تحشمش. ها شو وجهك كيبو قشاش؟ شو وجهك انت تفلفز التو؟ دخلنا نحن. شو اللعب هذا؟ اجي الناحية تبيك هكا وجهك كيبو قشاش الصباح، لا نوم لا حتى شيء. ايش تعمل؟ بابا يعطيك كوباية يهزك تاني ريحتك كنت خانه فلتت كيف بالله برا وين كنت؟ في الدار. لا، لا. سرنا بعضنا. لان وقت صرت، لان وقت سرنا ما بكدير. نضربكوش، ما نضربكوش والله، لا نتكلم معاكم بكل بروح رياضي. كرينا افلام وقعدنا في البيت نتفرجوا في الافلام. شو من الافلام تفرج؟ افلام على التي في تاع الشباب، افلام تاع امريكانيه، شنو الافلام تفرجوا فيها؟ فيها نتفرجوا فيها ما احنا. ما تخافوش، انتم خايفين مني ولا شنو؟ تكيف حذاكم؟ لا لا، متكيف كيف. هاي ريحته لا. بالدخان. خويا تكيف، شد فيه الريحة هذاك عليه. شد. قاعد بحذانا يتكيف. الريحة محسوبة ولا تمرض معدي هي باش تشم الريحة. البيت مسكر، البيت مسكر، هذاك علاش. ما نتكيفوش نحن، ما نتكيفوش، مش نحن. ما لا نكذب خشمي. ما الريحة. تاني عندي ريحه الشم كي نشم من بعيد. المريول تقعد. هاي يتكيف تضحك والله تو نلبسك الصباح تجي هنا. همك بيت الصباح هي النوم لا رقدت لا خلتني رقدي، تقول لي واصل لا وصلك باقي تبعوا فيك شوت ولا برا على روحك يا خويا. ايش تحب اخي؟ اخي تحب تدخلوا معاه للدار زاد؟ ايش عمل له؟ ما هو سامحه. سامحوا، تدافعوا على بعضكم اه؟ يدافعوا عليك اه؟ بابا خليهم الولاد، تو نحكي لك انا الحكاية الكل. باهي ابعدوا غادي. ها هبط هبط يديك صرت اجي ماشي اجي هناك ولا بابا صحابي الكل يمشيوا يسهروا وانا نقعد في الدار. شنو الحكاية بتاعك؟ نقعد نقاسي فيك سنة عم سنة. ها يا وجهك شوية شوية، انا راقده، انا راقده وانا قاعد وانا هامل وانا هابطة. شو تقول ماشي déjà راسي برتسوني بالطبيعة. جاي تو 6 تاع الصباح، انا خرجت من طاقتي، خرجت من جلدي، ما عادش نجم. الطفل هذا عيبني في روحي. 6 تاع الصباح جوجك ابو قشاش كيفاش كيفاش الشعر عليك. هذا هذه ساكته، لا تفضل اتكلم اتكلم اتكلم. نسكت هاك ما سكتش. باهي سكت. وين مشيت واصل؟ امي عندي واحد صاحبي خذا الباك، عمل لمه نتاع صحاب مشينا نسهر. هو خذا الباك وانت خذيت؟ نحب نعرف هو خذا الباك وانت خذيت؟ شو اللي خذيت انت؟ قاعد تتهمل، شو اللي خذيت؟ قل لي الساعة شو اللي خذيت؟ 18 سنة وانت ساهر برا، ها ça va ça va، شنو هو المشكل نتاع ولدك هذا؟ شنو هو؟ انا سرقت هكا، انا سرقت، انا ما عاد يهمني لا راقده لا قاعد، ولدك اليوم لازم ناخذ معاه موقف. سايبني سايبني، خليك خليك معاه. شو شعرك من هو؟ شو شعر عليك من هو؟ خليك شعرك. لا بابا جبت لي كل شيء اليوم يا اخي. اسكت. ها شو الكلام عندك هذا؟ ناخذ قاسي فيك انا. اسكت اسكت، هاكا ضربت وين وكلمت وين. شعطوني اش فما؟ شوف ولد بنتك هي. وش فما؟ ناخذ انا عملتها، ناخذ انا عملتها. ساعة ولدي صاحبه كان في الباك. بشوية بشوية. ساعد روحك. جعنا بالله العظيم خلخلتني، شنو الحالة هذه يا طريق؟ بالعاني. شبيك يا ولدي راجل من عقلك. امي صحابي الكل راهم مشاو يسهروا، باش نقعد وحدي انا في الدار. اي ما يقعد مش هكا تسهر للصباح. الناس اللي بالقدا ما يقعدوش هكاك، ولاد بالقدا ولاد العباد تبدا السهرة وانا نهز روحي تصبح على خير باش نمشي نروح وحدي على روحي. اي روح لداركم، اقعد في داركم مرتاح، المسجلة الراديو، تفرج في التلفزيون. نسهر هكاك عندنا اولاد اللي يسهروا قبل الليالي. عاد عمل لي هكا في بال كريتوش عمل لي قدام الاولاد برا ما تقعد حالة فما تقولش عليا عمري. عنده الحق هو زاد. شنو عنده الحق؟ اي عنده الحق بوك. هكاك يمثلني قدام الاولاد. لا الراجل دادي. يديدي وانا بيدي ما رقدتش، بيت على الصباح وانا محيره. وانا اش باش يقولوا من بعد؟ شو يقول علينا الناس؟ بوه دراكي. جات طفلها بناها، مش معقول لا قرايتك لا باكك لا يجي شيء، قاعد يدخلني للدار إيه؟ ويحكي هاك عمل فيلم في الدار. فاش قام يعمل في فيلم قدام العباد الله هكا. غالب، ليش باش نعملوا؟ لا. ليه يا لا، انا أمي؟ جينا معاك تو، انا باش نعطيو الحق، ما نجموش نعطيو الحق يا وليدي. انا جينا معاك تو، انا جيتك لك انت، نرجع فيك شوية عاش وليدي هذيك. شوية مازال ما قعد حتى حد على الطاولة، انت بديت هكاك تغرف. هيا نصافي شوي. ما تخوش طابونه، ما تخوش طابونه. استنى يا ولدي بشوية. صح عليك. يزيو من العياط، حتى فطور ما نفطروش كيف الناس. ما يعطيك الصحة، اش قاعدة تعمل برا؟ لا تحكي. قريب يكمل فطور وانتم ما جيتوش. هو وحده هذاك، ما تعرفوش بوكرش. نحلف ما نفطوش. ابدي كل حاجة جيب لي. راح تسمي انا. هاي صحيح. ما نعملوش مشكلة على الطاولة. خاطر علاش المقرونه قبل السلطة راهو تبدا سخونه. إيه باهي. احنا ريقنا كي ريق التلين راهو. اجنبي بتاع التلاين ما يقولوش عليه. تحط وسط. هم يسموها شبيهم ما يفهموش، حتى الماكلة راهو فيها اسلوب ولا موضة، راهو بالك كيكة كول كول كول. زيد شوي، زيد شوي. امي ما زلت ما عنديش. زيد شوي خبز بي، على الاقل شوي خبز. شنو الهريسه هي برجولية؟ ما عادش تجيبوا منهم تاع الحب قسم بالله، نجيب شوية هريسه عربي. هريسة عربي. ما عندناش زيتون. فاروق فاروق، شنو هو سلطة؟ لا زيتون اخضر لا زيتون اكحل لا حتى شيء، جيب لنا طرف زيتون. ما نجيب شيء هذاك ما قداش من مرة نقول له عليه عزيز زيتونه ولتوا ما جاش. كل يوم ينسى، كل يوم ينسى. باش يفوق السلطة. هنا انا نكلم فيك عشولتي. فاروق عاش وليدي، جيب لي شوية حنة باش نكبس راسي. حنة؟ اي ايش بيك؟ ما بدك تحب كبس راسها، اش فما؟ عيب يا عيب. صوت سيدي محرز انا. اسمع، غدوه اخوك مسلاح جاي راه. خويا؟ اخوك غدوه جاي. هو واش ما يحب؟ ها؟ يحبكم كلكم. على اخو جديد نقصين على اخوات. ايش بيك ولدي؟ اي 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 اي. يخاف عليك. صب لك اسماء يموت، صب لك اسماء، هات لك اسماء، هات. خالي سلاحة غدوة جاي بحذانا، مرحبا، ما يخشعناش هذاك والله. ولادو جايينا. علاه تتقلق انت؟ جنون متقلق. علاه؟ ولادو عملاول لا ما خلونيش. لا عاود يهزم المصايب تهنى. ما خلوا يعملوا فيا يعملوا، حتى من الخلاعة ما تمتعتش بها حتى طرف. لا هو شي. هام عيطوا، هام قطعوا، هام طلعوا فوق الكهرباء، هام قطعوا الخيوط، هام طلعوا يلعبوا بعد التلفاز، تخش عليه مش رابع. بشوية واصل بشوية. ايوه. شوية فاروق، شنو؟ عمري لا ريت فاروق والله تعمل العام، نهار يجوني صحابي ما تفطرش معانا. مرحبا بيك ومرحبا باللي باش يجي، اما انا راني بلاصتي ما نبدلهاش. انا سال نخدم ونقوم بكري، ما تصدلونيش ما تطيشونيش فين جا. اي يغسلوا الكيسان قبل والقمصان تاع الماء. لا لا اسكت شوي، ترى شوية ما نحبش أنا. تاخذ تاع البنات تحطها في وجهك تنسيه يا غلبه، شو حالك؟ شوية على الشمس، على الشمس. لا لا ما تسيبش. لا على الشمس هذا ما فيش يساوي جير. اسمع باش ولا ما نروحوا من الخلاعه لا ما ندبروا لك كاش. يا غلبه. ايش نقول؟ مش مزروعة في عمري باش الله ناخذ يصلي على النبي، ربي يطول عمرك في الخير، ندخلوا لك راجل قمقوم يا شنبات. تبارك الله. شوف ايام زمان ترجع لايام يا زمان. غلبة. والله زعما. ليلى مراد، ليلى مراد ونور وجدي. يا عمري نعملوا زيتها فيها والله العظيم، نعملوا لكم زيتها ما فماش. صلي على النبي. شوف هذا قل لها أنا ندبر نعمل لك لك راجل. حاجة وقل لها نعمل لك حاجة اللي تنفعها. حق اش تحب، ناخذ لك راجل ولا تعمل حاجة؟ لا ناخذ اما راجل بجل اما ونعمل بجل حاجة. اما بجل اما بجل. ناخذ راجل. هو يخلص لك الحاجة. ما فيها بس. يعطيك. هذايا ما يعجبنيش. كانت الهيت بيا وطريف كريمة في ظهري كان ربي راك قبل ما تصهدني الشمس، زنت منا وزنت منا وزنت منا. خلي فضلكم ربي الموت في الدنيا. والله خلي فضلك انا ولدي اسمع. لحظة كيفاش عرفت انا مخي ما عادش فوقي. كان نقول لك كيفاش عرفتها، فاحت فيا نهار في الباب. هي عملت لي شوها، راهي عملت لي شوها بالله العظيم لا نعلم لا ندري. دخلت في البير وقتها، قالوا جات واحدة جديدة تخدم معانا ولا شنو، ودخلت فيا. هذاك حبيتها، سخسختني. هذاك حبيتها. ما نعرفش، ما هو حشيك الكلب يحب خناق. بعد وليدي يعطيك يا غبار. انا انت الغالي. ها؟ ظهري شوية، عاد الشمس بدات تاخو. عندنا العروسات يحب يخرجني ندرك كيفاش لابسه. داية بالتراب. هكا اللي يشوفك يقول لك ينكوشه مازالت مصلي عني بيه حويته في الماء. بارك الله بارك الله. ما نروحوا من هنا لما بوشنب في دينا. يا بابا يا بابا ولا يهمك. نحب انا ما يمتك. عسلامة. سلمك يا عايشة. وتوا مرحبا. وين لا سعاد؟ هاكا ليه عرس خالتي، سلم عليكم بالكدا. سلمك وسلامها يا عايشة. من بحذين هكا ايامات شوية. عليها ايامات. هاني جيت نعدي ايامات. شنو فما؟ واصل حتى كل شيء نتخمم بيتها بيتها بتاعك ما لا كل شيء واصل حط جبت المرة الاحمر. اي جبت كل شيء كل شيء. فما خرجات في الليل ولا باش حصلنا في الدار؟ سيف نتكلم ليه؟ نتكلم الجملة. مش هو ما يتكلمش، هو تبدا تسلكها في الحكاية، مش هو ما يتكلمش. اسمع كي سمعت كلمة هكا لهكا ماما الصباح تبدا على اعصابها. لازم نخملوا قبل ما نخرجوا كيف زاد. اختي ولا ما نخرجش ونطيبوا كالعادة. الصباح القضية، العشية عومين، الليل ما يدوروش بيك. اما الصباح ياخذونا في القضية وكل. تحب تعوم صباح وليل وعشية وبقايا. مالا شنو جيت انا؟ جيت باش البحر ونخرج. والله وجعتني. هاي شبيتني. زدت شفت كريمة؟ اي مازال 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 باهي مازال. شنو من بعد لبس عليه يسلم عليك. يسلم ما عادش كريم، ما عادش اسمه كريم، بدل اسمه. هكا درك يتفرجوا فينا؟ يتفرجوا. شكون اللي عاجبهم؟ بوك والله بالكدا يضحك تعرفوا. هيجي يجي طلعت سقايا كهو خلي يدوش خير اللي خلي طلعت سقايا كهو. مش سخونة. شنو هذا جبتولي؟ والله شنو تعملوا به؟ نغسلوا به الساقين هذاك نتاع كوجينه، انا جبت لك من كوجينه هذاك جاب لنا طارو. وباهي باهي والله باهي. طب الاخر خمسة صابون مصر. برا جيب الشامبو برا. والله بتاعت ماما نتاع نعرفها. ما عندكمش يا اخي مسكونة؟ قاعدين نصوروا توا؟ اي نصوروا. بلا نحب نعرف كيفاش جاتكم الفكرة هذه باش تصوروا ولا تعملوا شنو؟ دار نصاف تبعوهم هما الكل، علاش اخترتوا كان هما؟ تو انت وليت تسال فينا. ما نعرفش نحب نعرف. ليه اخترناهم؟ على خاطر عجبونا، شفنا برشا عائلات. كيف لقيتوهم معناتها؟ هلا عاد هذاك ما نقولولكش كيفاش لقيناهم، هذيك سر المهنة. انت كي جاية تعرف اللي باش تتصور معاهم وكل شيء. اي بالطبيعة. انا المرة الاولى ما حبيتش نجي، قلت كيفاش وكل، اما وعدتها من قبل كي هي قالت لي اجا وكل. قبل ما جات الكاميرا هي قالت لي اجا. هدا باش نحط لك انا شوية سيكونيا. شنو باش تحط لي؟ شنو؟ ليه اخترتوا فرشيات؟ باهي قوم خلينا نشوف. نجرب كهو. اي خلينا نشوف. بعد نرجع. باهي خلينا نشوف. هكا كمش باهي كمش كمش. لا ما تعلمتش انا نتكمش. كهو تكمش. ما تعلمتش. ترقد مسلوبه كالميت. ترقد هكا كالميت. لا نرقد هكا. لا تكمش دقيقة. ما نرقدش انا. هكا احسن. هكا ها. ليه كان حل والله ترتاح والله هذا تشوف راسك. ما نرتاحش يا اخي هكا ضيف يجي لداركم من اول يوم. ضيف نعطيك بلاصتي. هوني بعد نهارين خليها. الخيط. خيط مريول وكراس دولو. اللي جيت تعص عليا.